نشرت الفنانة اللبنانية نوال الزغبي مقطع فيديو عبر حسابها الرسمي على موقع التواصل الاجتماعي انستجرام، وظهرت من خلاله وهي ترقص برفقة شقيقها مارسيل. وظهرت نوال وشقيقها وهي ترقص على أنغام أغنية عكس الطبيعة التي أطلقتها نوال هذا الصيف وحققت نجاحا كبيرا. وبدت نوال سعيدة بالرقص مع شقيقها بينما يقوم شقيقها بأداء دور بطل الفيديو كليب الذي أطلقته نوال الأغنية. من جهة أخرى وعلى الصعيد الفني، كانت نوال قد أطلقت الصيف الفائت ألبومها الغنائي عكس الطبيعة بلهجات متنوعة، وحققت من خلاله نجاحا كبيرا ونسب مشاهدة ومتابعة عالية، كما أحيت حفلا مميزا في مهرجان بابل الدولي في العراق قبل فترة ونفذت بطاقات الحفل بالكامل. وكانت نوال حلت ضيف على برنامج أهلا وزحما مع باسم كميل وسارة المنذر على محطة نرج إيجيبت على هامش زيارتها إلى مصر لنيل تكريم مهرجان ستار العرب عن مجمل أعمالها الفنية. وأكدت نوال الكافوري ورامي عياش وفارس كرم من أقرب أصدقائها إلى جانب إليسا ونانسي عجرم. أما عن غيابها عن التمثيل، قالت نوال إنها ترغب في خوض هذه الخطوة أحيانا لكنها تخاف منها قائلة مش ملعبي، مشيرة إلى أن التمثيل في الفيديو كليب يختلف تماما عن التجربة الكاملة. وأشارت إلى أنها ترغب في تقديم مسلسل قصير يتكون من 8 حلقات على الأكثر، ويكون موضوع مهما بالنسبة لها مثل موضوع عن الموضة أو المجال الفني. وكشفت نوال الزغبي عن ندمها على رفض أغنية قول رجعت لي يا حبيبي التي غناها الفنان حسين الجسمي وحققت نجاحا كبيرا، وقالت إنها لم ترفضها لكنها عرضت عليها بعدما انتهت من تسجيل ألبومها الجديد، ولم ترغب في فتح الألبوم مرة أخرى حتى لا تتردد بشأنه. عايش بحالك فظيعة، الصبح جميل ملاك، بالليل عكس الطبيعة، عايشة ومستحملك وبقول قدري